بسم الله الرحمن الرحيم. ضمن مادة التغذية الرياضية لطالبات وطلاب المستوى الثالث قسم التغذية السريرية بجامعة الأزهر، نتحدث عن الجزء الثاني من الوحدة الثالثة بعنوان Energy Systems and Exercise. في الجزء الأول تحدثنا عن نظام إنتاج الطاقة اللاهوائي من خلال كرياتين فوسفات، وفي هذه المحاضرة سوف نتحدث أيضا عن إنتاج الطاقة بوسيلة أخرى غير هوائية وهي Anaerobic Glycolysis، وأيضا سوف نمر على الإنتاج الهوائي للطاقة من خلال Oxidative Phosphorylation. Anaerobic Glycolysis Energy System lactate Energy System، هذا النظام من أنظمة إنتاج الطاقة في الجسم والذي يعمل على تحويل ال ADP إلى ATP الأدينوسين التريفوسفات. يبدأ بهدم الجلوكوز نهاية عند تكوين البيروفيت ومن ثم إلى اللاكتيت. هنا يبدأ اللاكتيت أو البيروفيت بمسار آخر لإنتاج الطاقة أو إعادة تكوين الجلوكوز مرة أخرى. Anaerobic glycolysis is the process of taking carbohydrate in the body and putting it through a series of chemical reactions that release energy to rephosphorylate ADP and reform ATP. إذن هي مجموعة وسلسلة من التفاعلات الحيوية تبدأ بهدم أصغر وحدة من الكربوهيدرات وهي الجلوكوز، ونهاية في تكوين البيروفيت أو تكوين اللاكتيت حسب المسار الذي تمر به، سواء كانت مسار هوائي أو لا هوائي، إلى أي نقطة تتوقف، ولكن غالبا تتوقف عند تكوين البيروفيت. هنا يأتينا أو يعطينا كمية كبيرة جدا من الريفوسفوريليشن للADP وتحويلها إلى ATP، لكن ليست كلها تستخدم في إنتاج الطاقة، جزء منها يتم إعادة استعماله من خلال النشاطات الحيوية في سلسلة التفاعلات ما بين الجلوكوز وما بين البيروفيت. هذا طبعا يختلف عن الشكل الذي كان سابقا موجود مع الكرياتين فوسفات، حيث أنه كان يعتمد على خطوة واحدة أو على تفاعل واحد. في هذه المرحلة مجموعة من التفاعلات تنتقل من الجلوكوز إلى البيروفيت حتى يبدأ يعطينا كمية من ال ATP. بالنهاية في نهاية المطاف سوف يعطينا فقط 2 ATP لكل هذا كما سيتم ذكره لاحقا. The final product of this series of chemical reaction is often referred to as lactic acid. نهاية هذا المطاف من هذه سلسلة التفاعلات الحيوية تنتهي بتكوين اللاكتيك أسيد. So this energy system is often called lactic acid system. هذا النظام غالبا يسمى نظام اللاكتيك أسيد. The term anaerobic glycolysis energy system is used to identify the biochemical pathway involving the conversion of glucose to lactate in contracting muscle under anaerobic conditions. هذا النظام الذي يعمل على تحويل الكربوهيدرات إلى لاكتيك أسيد ويعطينا 2 ATP كما هو موضح في هذه الصورة، واللاكتيك أسيد سوف يتحول أيضا إلى لاكتيت وأيضا يعطينا الهيدروجين أيون. هنا هذا يسمى anaerobic system، يعني يعمل بالنظام اللاهوائي. ليس هناك شرطا بوجود الأكسجين في هذا النظام، الشرط في وجود الأكسجين فيما بعد تكوين البيروفيت قبل أن يتحول إلى لاكتيت. بهذه الحالة يتحول البيروفيت إلى أسيتايل كو ويدخل إلى دورة كريبس، وهذا يسمى النظام الهوائي. لكن نحن هنا فقط في المسار الأول، نظام الجلايكوليسيس الذي يهدم الجلوكوز إلى بيروفيت. The rate limiting enzyme for glycolysis is phosphofructokinase, which catalyzes the third step. فيما يبدو أن الإنزيم المتحكم بهذه التفاعلات أو مجموعة التفاعلات وهو ال rate limiting enzyme هو الفوسفوفركتوكينيز. If the activity of phosphofructokinase increases, the entire reaction speeds up and vice versa. إذن كلما كان نشاط الفوسفوفركتوكينيز أكثر كلما كانت سرعة الأنشطة في هذه التفاعلات أفضل. Generally, the activity of enzyme can be affected by temperature and pH and other factors. مجموعة من العوامل تؤثر على نشاط هذه الإنزيمات، وأهمها الفوسفوفركتوكينيز وهي التمبريتشر ودرجة أيضا ال pH. For example, if the environment becomes too acidic, the activity of phosphofructokinase will decline.
تحدثنا بأن إنتاج الأنايروبيك جلايكوليسيس يبدأ من هدم الجلوكوز ويعطينا البيروفيت، والبيروفيت في عدم وجود الهواء سوف يتحول إلى لاكتيت. في هذا المقام إذا ارتفع لدينا معدل اللاكتيت سوف ينخفض لدينا معدل البي اتش وسوف ترتفع عنا درجة الحامضية، وهذا سوف يوقف نشاط الفوسفوفركتوكينيز، وعملية الهدم من خلال الجلايكوليسيس أيضا سوف تتوقف، slowing the entire glycolytic reactions and ultimately showing the rate of ATP replacement. The activity of phosphofructokinase is dramatically increased, however, by a drop in the concentration of ATP and the contaminant rise in the ADP concentration. This is an important signal that ATP is being used up and must be replenished. متى سوف ينشط لدينا الفوسفوفركتوكينيز؟ حينما ينخفض معدل ومخزون العضلة من ال ATP وارتفاع معدل ال ADP الأدينوسين دايفوسفات. في هذه الحالة سوف ينشط الفوسفوفركتوكينيز حتى يبدأ بعملية الهدم التي تحدثنا عنها للجلوكوز وإعطاؤنا للبيروفيت ومن ثم إلى أسيتايل كو أو إرجاعها إلى على شكل لاكتيت ليبدأ مسار آخر بإعادة تكوين الجلوكوز مرة أخرى من البيروفيت. Oxygen is not required for these chemical reactions to proceed, so glycolysis is one of anaerobic energy system. ليس شرطا وجود الهواء في هذه الحالة، أو لا يعتمد أساسا من بداية هذه التفاعلات على وجود الهواء، إنما في غيابه ينشط هذا النشاط. The major disadvantage of this energy system is the increasing acidity within the muscle cell that occurs within the anaerobic glycolysis is used at high rate as occurred during moderately high to high intensity exercise. أكثر disadvantage في هذا النظام أنه يرفع من الأسيديتي، يرفع من حامضية إنتاج اللاكتيت، فبهذه الحالة يكون فقط استعماله في الحالات التي يكون بها كثافة وقوة كبيرة جدا في إنتاج النشاط الحركي. لذلك هي moderate high to high intensity exercise. If this acidosis occurs in exercise muscle, the drop in pH can result in the decrease in activity of key metabolic enzyme and can interfere directly with the process of force production resulting in muscle fatigue. الاستمرار في هذا النظام سوف يؤدي إلى ارتفاع حامضية العضلة، من ثم سوف يوقف نشاط الإنزيمات التي تعمل على تكسير الجلوكوز، وهذا سوف يؤدي إلى fatigue، سوف يؤدي إلى إرهاق أو تمزق في العضلة. When exercising at high intensity, the metabolic acidosis results in muscle fatigues in approximately 1 to 2 minutes. So the duration of this energy system is said to be 1 to 2 minutes. كما كان بالسابق في الانايروبيك جلايكوليسيس في الانايروبيك باثوي في الكرياتين كان معدل النشاط من 5 إلى 10 ثواني فقط، ولأن هذا الانايروبيك جلايكوليسيس يعمل تقريبا بنفس الشروط إلا أنه بطيء نتيجة سلسلة التفاعلات الموجودة، هو بحاجة إلى دقيقة إلى دقيقتين، يعني يبدأ بتنشيط هذا النمط من إنتاج الطاقة خلال دقيقة أو دقيقتين، وبعد ذلك يتوقف هذا النظام. This system replaces ATP rapidly during moderately high to high intensity exercise. It begins to function at the onset of high intensity exercise but becomes the predominant energy system after 5 to 10 seconds when the creatine phosphate energy systems begins to reach its limits. هذا النظام يبدأ مباشرة مع إنتاج كثافة النشاط الرياضي، ولكنه يكون أكثر فاعلية مع انتهاء معدل الكرياتين فوسفات أو قدرة الكرياتين فوسفات على إنتاج الطاقة. Schematic of anaerobic glycolysis. هنا بالتأكيد يتضح لدينا أن الجلوكوز هو الوحدة الأولى التي تبدأ بالتفكك، من ثم تفقد واحد من ال ATP وتفقد مرة أخرى واحد من ال ATP ثم تعطينا 4 ATP، ف4 ATP موجب ناقص 2 ATP سوف ينتج لنا فقط 2 ATP. لو نظرنا إلى صورة الجلايكوجين هو وفر خطوة مباشرة قبل أن يتحول إلى جلوكوز 6 فوسفات.
هذه الخطوة تحول الجليكوز إلى جليكوز 6 فوسفات تستهلك 1 ATP، لكن لدينا هنا في الجلايكوجين هو يعطينا الجلوكوز مباشرة على شكل جلوكوز 6 فوسفات، فهو يوفر لنا 1 من ال ATP. فالجلايكوجين المخزون داخل العضلة أو الجلايكوجين الموجود أساسا في الليفر بهذه الحالة يعطينا 3 ATP. إذا الجلوكوز يعطينا 2 ATP في نهاية المسار الانيروبيك جلايكوليسيس، الجلايكوجين يعطينا 3 ATP بناء على أن هنالك خطوة تم توفيرها في إنتاج النشاط الحركي. The anaerobic glycolysis energy system, which is the lactate energy system. Given the number of chemical steps, it's readily apparent that anaerobic glycolysis will produce ATP more slowly than one-step creatine phosphate system. Anaerobic glycolysis is a relatively fast acting on the anaerobic glycolysis energy system. If used continuously at the high rate, anaerobic glycolysis remains the predominant energy system for 1 to 2 minutes or longer if the activity is intermittent. إذا كان لدينا نظام من النشاط الحركي متقطع بأن هنالك كثافة عالية جدا ثم يتبعها نوع قليل من الراحة، ثم كثافة عالية جدا ويتبعها قليل من الراحة، مثل الأنشطة الرياضية التي تكون موجودة على سبيل المثال في كرة السلة، هنالك جهد كبير جدا يبذل بسرعة وبعد ذلك يأخذ الرياضي فترة من الراحة. أكثر الأنظمة الحركية المستهلكة في هذا النمط هو الأنيروبيك جلايكوليسيس، لأن معدل النشاط واستمراره على فترات قصيرة يتبعها فترات أيضا من الراحة، لذلك هو يسمى أنيروبيك، وهو أكثر مساهمة من الكرياتين فوسفات أو من الأوكسيداتيف فوسفوريليشن في إنتاج الطاقة وإعطاء ال ATP. Lactate had been thought of as metabolic waste product sometimes that poisons the muscles. هذا اللاكتيت الذي سوف ينتج بصفة وبكمية كبيرة هذا قد يكون مؤذي إلى العضلة، لذلك وفي هذه الحالات يجب إراحة الجسم حتى يستعيد الجسم توازنه مرة أخرى تجاه كمية اللاكتيت وتجاه ارتفاع الحامضية في هذه العضلات وإعادة الجسم إلى وضعه الطبيعي. What type of exercise or activities meet this description? Long sprints such as 400 meters sprints in the track. العدو لمسافة 400 متر مثل هذه الرياضات تستوجب كمية كبيرة وإنتاج من خلال anaerobic glycolysis. Repeated high intensity sprints such as intermittent sprints by soccer or basketball players. Repeated high forces activities such as 10 إلى 15 repetition of weightlifting. Regular repeated intervals such as 50 إلى 100 meters swimming interval. إذن هي ألعاب رياضية تعتمد على القوة لوقت قصير ومن ثم يتبعها نوع من الراحة، مثل كرة القدم، مثل كرة السلة، مثل العدو أو السباحة إلى 50 متر أو 100 متر ثم يتبعها قليل من الراحة ثم إعادة التمرين، أو العدو مباشرة إلى 400 متر. مثل هذه الرياضات التي تسمى الرياضات المتقطعة في هذه الحالة إنما تكون إنتاج الطاقة من خلال الأنيروبيك جلايكوليسيس. Anaerobic glycolysis system حوالي 18 chemical steps reactions and 6 are repeated. هي 18 خطوة كيميائية أو 18 تفاعل كيميائي. 12 chemical compounds ينتج من هذه التفاعلات ونتيجة وجود 6 repeated 12 chemical compounds ويتم استعمال 11 انزيم في هذا النظام. Rate limiting enzyme is phosphofructokinase، وهو مهم جدا هنا أن المعدل أو أن النشاط أو أن الإنزيم الذي يساعد في التحكم بهذا النظام هو الفوسفوفركتوكينيز. Fast not fast as creatine phosphate، هو سريع جدا ولكن ليس بسرعة الكرياتين فوسفات. الكرياتين فوسفات يتدخل من 5 إلى 10 ثواني. الأنيروبيك جلايكوليسيس يتدخل ما بين دقيقة إلى دقيقتين، يعطينا بالنهاية 2 ATP للجلوكوز ويعطينا 3 ATP للجلايكوجين.
هو نظام غير هوائي يسمى anaerobic ما بين دقيقة إلى دقيقتين minutes of duration fatigue associated with low pH. ارتفع معدل ال pH أو ارتفع معدل الحامضية نتيجة انخفاض ال pH ونتيجة لتراكم اللاكتيت، وهذا يسمى metabolic acidosis. هنا يؤدي إلى الفتيج، يؤدي إلى الإرهاق. A predominant energy system in high intensity exercise sustained and repeated sprint. Lactate is transported out of exercise is then distributed throughout the body via the arterial circulation. High aerobic tissues such as heart, liver, kidney can remove lactate from the blood and use it as energy source in anaerobic metabolism. في بعض الأحيان حينما تنخفض كمية الأكسجين ويكون الجسم بحاجة إلى كمية كبيرة من الطاقة، الليفر، الهارت، الكدني، هذه من الأعضاء القوية التي تستطيع أن تستغل اللاكتيت المفرز والمنتج وتستعمله في إنتاج الطاقة. The reaction between pyruvate and lactate is a two-way reaction. But when concentration of lactate are high, lactate are also be converted to pyruvate muscle liver and metabolized aerobically. مرة ثانية هذا اللاكتيت إذا تم استعماله من خلال الليفر ومن خلال المصل وفي حالة وجود الهواء ممكن أن يتحول إلى بيروفيت. الخطوة الأولى قبل أن يتحول إلى بيروفيت هي تكون لاكتيت. البداية تبدأ من بيروفيت وتنتهي بلاكتيت، ثم إذا لم يكن وجود هواء يستمر وجود اللاكتيت، لكن بوجود الهواء اللاكتيت يتحول مرة أخرى إلى بيروفيت. لذلك يسمى هذا تفاعل two way، هو في اتجاهين أو هو تفاعل تبادلي. Just as a creatine phosphate system is not completely aerobic, neither is anaerobic glycolysis energy system. In addition to aerobic metabolism of lactate for energy, the body can use lactate in other way. Kuro cycle. من خلال كوري cycle كيف يستطيع أن يحول جسم ويستفيد من كمية اللاكتيت الزائدة. During exercise, lactate that is produced by exercising muscles can be transported to the liver using to create glucose من خلال الجلوكونيوجينيسيس. إذن اللاكتيت الذي تكون داخل العضلات انتقل مباشرة إلى داخل الكبد، انتقل عبر الدم إلى داخل الكبد، والكبد عمل على تحويل هذا اللاكتيت مرة أخرى إلى وحدة جلوكوز، وهذا ما يسمى جلوكونيوجينيسيس، إعادة تصنيع الجلوكوز من مصادر غير كربوهيدراتية، which is then released from the liver into the blood, helping to maintain blood glucose concentration and providing carbohydrate to other cells in the body. هنا يعمل على إعادة توازن كمية ونسبة السكر الموجودة في الدم، وبعد ذلك يوفر الطاقة لخلايا أخرى أو لأنسجة أخرى تستطيع أن تستهلك هذا الجلوكوز لإنتاج الطاقة. Lactate threshold. As exercise intensity and oxygen consumption increase initially, the concentration of blood lactate does not change much, indicating lactate is being removed from as fast as it's being transported into the blood. At the certain point of exercise intensity, however, the production of lactate exceeds its rates of removal and the lactate concentration continuously climbs. This point is referred to as lactate threshold. جهد اللاكتيت هنا يبدأ عندما تصبح هنالك إشكالية في قدرة العضلة على التخلص من كمية اللاكتيت الموجودة في داخلها، هنا يسمى لاكتيت ثريشولد. على بعض الأعضاء مثل القلب، الليفر والكدني يستطيع أن يأخذ هذا اللاكتيت وينتج منه طاقة ويخلص الجسم منه، لكن في بعض الأحيان يصبح كمية اللاكتيت الموجودة في الجسم أكثر من كمية اللاكتيت التي يستطيع أن يتخلص منها، وأكثر من طاقة الجسم للتخلص من هذا اللاكتيت. هذا يسمى لاكتيت ثريشولد. الآن نبدأ بالحديث عن الأوكسيداتيف فوسفوريليشن إنرجي سيستم، وهذا النظام يعتمد على وجود الأكسجين ويعتمد على وجود الهواء، لذلك يسمى أيروبيك
system، في حين أن الكرياتين فوسفات والأنايروبيك جلايكوليسيس كانت عبارة عن أنظمة لا هوائية لا تعتمد على وجود الأكسجين، وكان العيب بها أساسا أنها ذات فترة قصيرة ما بين ثواني إلى دقائق، ولذلك الجسم بحاجة إلى كمية أوفر من كمية الطاقة طالما أن مصدر الطاقة موجود من الكربوهيدرات، من الدهون، وأحيانا من البروتينات، ومن خلال الجلوكونيوجينيسيس. هنا يبدأ الجسم بإنتاج كمية طاقة وفيرة جدا غير محدودة وليس لها حد. The major limitation of the two anaerobic energy systems is their relatively short duration of action on order of seconds to minutes، بمعنى دقائق إلى ثواني أو من ثواني إلى دقائق. The aerobic energy system known as oxidative phosphorylation is the energy system that can be used to supply ATP in a virtually limitless basis as long as oxygen and sources of fuel are available. طالما الأكسجين متوفر وطالما مصدر الطاقة متوفر، إذا كمية وفيرة جدا غير محدودة من ال ATP. Oxidative phosphorylation is a process by which carbohydrate, fat, and protein can be metabolized through a series of chemical reactions to release the energy necessary to rephosphorylate ADP to ATP. إذا هناك كمية وفيرة جدا من الطاقة سوف يتم إنتاجها حتى تعطينا كمية وفيرة من الفوسفات لإعادة فسفرة ال ADP وتكوين الأدينوسين ترايفوسفات الذي يساعدنا في إنتاج الطاقة التي تنتج من خلال كسر الرابطة ما بين الفوسفات وما بين الأدينوسين دايفوسفات. هنا يتحول إلى أدينوسين دايفوسفات وفوسفات إن أورجانيك، وأيضا كسر الرابطة سوف يعطينا الإنرجي. في هذه الحالة وعند الاحتياج إلى كميات كبيرة جدا، الأوكسيداتيف فوسفوريليشن عند وجود مصدر الطاقة وعند وجود الهواء هنا سوف تعطينا كمية كبيرة جدا من ال ATP. الأوكسيداتيف فوسفوريليشن واضح جدا بأن لدينا الكربوهيدرات والفات والبروتين، الثلاثة ماكرونيوتريان سوف تشارك في إنتاج الطاقة بنواتج هائلة جدا وبكميات كبيرة جدا من خلال كريبس سايكل ومن خلال الإلكترون ترانسبورت تشين، حتى أنه كريبس سايكل تعطينا كمية قليلة جدا من الطاقة حوالي 2 ATP، إلا أن الإلكترون ترانسبورت تشين وهي النواتج النهائية التي تعمل على تحويل الطاقة أو الوحدات الكبرى إلى ثاني أكسيد الكربون وإلى ماء، تعطينا نواتج وكميات كبيرة جدا. The oxidative phosphorylation energy system which takes place in the mitochondria is made up of 3 major phases. هذا الأكسيداتيف فوسفوريليشن محله داخل الخلية في الميتوكوندريا، في مصنع الطاقة في الميتوكوندريا، ويمر بثلاثة مراحل. المرحلة الأولى in the first phase carbohydrate, fats and protein are prepared to be metabolized aerobically. هنا تبدأ الخطوة الأولى بتجهيز هذه الوحدات الثلاثة حتى يبدأ هدمها من ناحية الخلية وبوجود الهواء والأكسجين. The second major phase is the Krebs cycles. The Krebs cycle produces a very limited amount of ATP directly. كمية الطاقة التي تنتج من Krebs cycle كمية قليلة جدا. So its primary function is to oxidize or to remove electrons from the compounds produced from the breakdown of carbohydrate, fat and protein. إذا الوظيفة الأساسية الموجودة في كريبس سايكل هي إنتاج الإلكترونات ونقل الإلكترونات حتى نمر بالمرحلة الأخيرة التي بها كمية وفيرة جدا من ال ATP وهي الإلكترون ترانسبورت تشين. The electron removed in the Krebs cycle are used in the final phase, the electron transport chain. في حالة نقل الإلكترونات إلى الإلكترون ترانسبورت تشين هنا تبدأ الخطوات النهائية في إنتاج الطاقة. In comparison of the two other energy systems, oxidative phosphorylation has significant advantage in that it can produce many more ATP and has a virtually limitless duration. However, the series of reactions are very slow. مقارنة بالأنظمة السابقة، كانت الأنظمة السابقة تعتبر سريعة
بحيث أن الكرياتين فوسفات بحاجة إلى ثواني، الأنايروبيك جلايكوليسيس بحاجة إلى دقائق، ولكن هنا في الأوكسيداتيف فوسفوريليشن نحن بحاجة إلى فترة طويلة جدا وإلى وقت طويل جدا نتيجة عدد التفاعلات الهائل الموجود وتعقيدات التفاعلات الموجودة وبطريقة نقل الإلكترونات. فكمية الطاقة كبيرة صحيح، لكنها بطيئة في إنتاج الطاقة مقارنة بالكرياتين فوسفات أو الأنايروبيك جلايكوليسيس. Oxidative phosphorylations are dependent upon a provision of oxygen. ضروري وجود الأكسجين. عدم وجود الأكسجين هذه الدورة من التفاعلات لا تسير وسوف تتوقف، ويرجع النظام في إنتاج الطاقة من خلال الأنايروبيك pathways. Due to this limitness, oxidative phosphorylation is the predominant energy system used at rest and to support low to moderate intensity exercise. نتيجة لأنه هذا النظام من أنواع إنتاج الطاقة بطيء جدا، هو أكثر أنواع الطاقة التي تستعمل في وقت الراحة. At complete rest or at rest we can use this as a phosphorylation for oxidative phosphorylation. مصدر الطاقة الأساسي من كريب سايكل ومن الإلكترون ترانسبورت تشين. ممكن أيضا نستفيد من هذا النظام في اللو تو مودريت انتنسيتي اكسرسايز، أنواع الطاقة المستدامة والتي لا تعتبر قوية. كلما كان مرور النشاط الرياضي أو النشاط البدني أكثر إلى القوة كلما كان إنتاج الطاقة من الأنايروبيك، لكن كلما كان أكثر استدامة وأكثر ديوريشن هنا كان إنتاج النشاط الرياضي من خلال الأوكسيداتيف فوسفوريليشن. إذا الشرط الأساسي هو وجود الهواء، والشرط الثاني ثبات النشاط الرياضي وطبيعة النشاط الرياضي. علشان هيك في حالات الكومبليت ريست أو في حالات الريست بيكون مصدر الطاقة من الأوكسيداتيف فوسفوريليشن. في هذا المخطط يتضح أن الجليكوز يمر بدورة الجلايكوليسيس من خلال تحوله إلى بيروفيت، وهذه تسمى أنايروبيك جلايكوليسيس. وهنا الإنزيم الذي يتحكم بهذه الخطوة هو الفوسفوفركتوكاينيز الذي يعمل على مركب الجلوكوز 6 فوسفات وتحويله إلى مركبات أخرى. الآن يصل إلى مرحلة الجلوكوز يصل إلى مرحلة إلى أن يتحول إلى بيروفيت. هذا البيروفيت إما أن يمر بالمسار الهوائي ومن ثم يدخل إلى الكريب سايكل من خلال دخوله إلى الميتوكوندريا ويبدأ بإنتاج الطاقة من خلال كريب سايكل وإلكترون ترانسبورت تشين، أو أن يبقى خارج الميتوكوندريا في السيتوبلازم ويبقى على شكل بيروفيت ويتحول إلى لاكتيت، وهنا يبقى ويستمر على شكل لا هوائي. إذا دخل إلى الميتوكوندريا فإنه سيبدأ بسلسلة من التفاعلات القوية جدا والكبيرة جدا التي تعمل على تكوين الإلكترونات وتنتقل من خلال نواقل الإلكترونات النيكوتيناميد أدينين داينيوكليوتيد والذي يسمى الناد، وأيضا من خلال الفاد الفلافين أدينين داينيوكليوتيد. النيكوتيناميد أدينين داينيوكليوتيد هو مركب مستخلص أو هو من أحد نواتج فيتامين بي 3، والفلافين أدينين داينيوكليوتيد هو أحد مركبات ونواتج فيتامين بي 2 الريبوفلافين. دعونا نتذكر هنا أن وجودهم مهم جدا في إنتاج المسار الهوائي وفي إنتاج الطاقة وفي التطور وفي النمو، وأيضا في إنتاج الطاقة الحركية على المستوى البعيد نتيجة وجود الهواء والأكسجين. هنا نقطة مهمة جدا ننوه لها أيضا، بأن في كريب سايكل فقط تتم عملية نقل الإلكترونات وكمية قليلة جدا من الطاقة يتم تكوينها، في حين أن الكمية الأوفر تتوفر لدينا من خلال الإلكترون ترانسبورت تشين. الإلكترون ترانسبورت تشين تتم على جدار الداخلي للميتوكوندريا، في حين أن الكريب سايكل تتم في السيتوبلازم أو في الماتريكس للميتوكوندريا. الأوكسيداتيف فوسفوريليشن انرجي سيستمز، هنا يتحول البيروفيت إلى أسيتايل كو اي، والنقطة هذه تعتبر محورية جدا. إذا تحول البيروفيت مباشرة إلى لاكتيت فهنا استمرارا للنشاط اللاهوائي، وإذا تحول البيروفيت إلى أسيتايل كو اي هنا يبدأ في دورة كريبس والدخول إلى الميتوكوندريا لإنتاج كمية وفيرة جدا من ال ATP.
The oxidative phosphorylation energy system, example of activities where oxidative phosphorylation is the predominant energy system, includes aerobic activities such as walking, jogging, cycling, swimming, dance aerobic. إذا ألعاب تعتمد على وجود الأكسجين تلعب بالهواء الطلق بحاجة إلى وقت في عملية إنتاج الطاقة، وهي أيضا نسبة إلى الاستمرارية في هذا النشاط. هو نشاط لا يستمر على مدار وقت قصير، إنما يحتاج إلى وقت طويل حتى تحفز الأنشطة الهوائية لإنتاج الطاقة. Remember, the oxidative phosphorylation bulb burns brightly for many activities since they last longer than 2 minutes and intensity of the exercise is lower when compared to anaerobic glycolysis. However, the other systems are dimmed, not off. معنى أن النظام الموجود هنا dominant أكثر بالنسبة للأيروبيك activity أو للأيروبيك phosphorylation، ليس معناها تتوقف بالكامل الأنايروبيك، إنما يبقى موجود ولكن ينخفض نشاطه أو كمية النشاط التي تعطينا إياها الأنايروبيك سيستم تصبح أقل في هذه الحالة، لأن الاعتماد أكثر على وجود الهواء وعلى إنتاج الطاقة بوجود الهواء. However, the other systems are dimmed. بمعنى أنها لا تتوقف نهائيا. For example, when distance runner sprints to the finish line, the anaerobic system are used. بمعنى أن اللاعب أو العداء الذي يجري لمسافة طويلة جدا هنا في هذه الحالة يعتمد على في بداية نشاطه على الأنايروبيك جلايكوليسيس، ومع استمرار النشاط وثبات النشاط والقوة والحركة والاستمرارية لفترة طويلة جدا، هنا يبدأ استهلاك الطاقة من خلال الأوكسيداتيف فوسفوريليشن ومن خلال الأيروبيك سيستم. عند نهاية الخط أو عند انتهاء النشاط يدفع بقوة كبيرة جدا ويستخدم أقصى قوته حتى يصل إلى خط النهاية. في هذه الحالة يبدأ الاعتماد مرة أخرى على الأنايروبيك سيستم. إذن الأنايروبيك جلايكوليسيس أو الأنايروبيك سيستم عند وجود القوة في التمرين، عند وجود القوة في النشاط البدني وفي الحركة، ولكن عند وجود ثبات وهدوء وطبيعة متزنة وأيضا مستمرة، في هذه الحالة يكون استعمال الطاقة من خلال الأوكسيداتيف فوسفوريليشن ومن خلال النظام الهوائي. To summarize the characteristics of oxidative phosphorylation energy system، هنا نتيجة الاحتياج الكبير للطاقة وأيضا نتيجة لأنها بطيئة جدا. هذا البطء ناتج من عدد التفاعلات الكبير جدا، 124 chemical steps أو reaction، حوالي 124 تفاعل كيميائي يلزم حتى يتم هدم وإكمال هذه الخطوات من الإنتاج الطاقة. 30 compounds، 27 انزيم يتم استعمالهم في هذا المسار. rate limiting enzyme phosphofructokinase، وهو أساسي نتيجة وجودها في الجلايكوليسيس، وهو خطوة أساسية قبل تحول الجليكوز إلى بيروفيت ومن ثم إلى أسيتايل كو فيبدأ في الاندماج مع كريبس سايكل. فهنا يكون خطوة أساسية وهو من الإنزيمات المهمة جدا. ايزوستريت ديهيدروجينيز وسيتوكروم اوكسيديز يعتبر من الإنزيمات المهمة. سلو 36 ATP فيا جلوكوز، 37 فيا جلايكوجين. نتذكر أن الجلايكوجين أعطانا 3 ATP من الجلايكوليسيس والجلوكوز أعطانا 2 ATP، بمعنى أن لدينا من وحدات ال ATP التي يتم إفرازها من الأوكسيداتيف فوسفوريليشن دونا عن الجلايكوليسيس 34 بالنسبة للجلوكوز، وأيضا منهم 2 من الكريبس سايكل. فعدد الموجودين أو عدد الكمية التي يتم إنتاجها من ال ATP في الإلكترون ترانسبورت تشين 32 وحدة من ال ATP، مقارنة في 2 في كريبس سايكل و2 آخرين من الجلايكوليسيس. Potentially limitless duration aerobic fatigue associated with fuel depletion، يعني يصل إلى مرحلة الفتيك حينما ينتهي مخزون الوقود ومخزون الطاقة الذي يمدنا في إنتاج ال ATP. A predominant energy system in exercise in endurance exercise، يعتمد أو هو النظام الأكثر نشاطا والأكثر ديمومة حينما يكون النشاط يعتمد على الاستمرارية مثل اللونج ديستانس رينينج، لذلك يسمى endurance exercise.
Schematic of Oxidative Phosphorylation، كمية كبيرة جدا من التفاعلات تحدث في تكسير وهدم الجلوكوز وإنتاج الطاقة من خلاله حتى يعطينا 36 ATP. يمر بعدة مراحل. المرحلة الأولى في السيتوبلازم في السيستول للخلية نفسها، حيث يتحول الجلوكوز إلى بيروفيت، يعطينا في هذه الحالة فقط 2 ATP، ويعطينا 2 من نواقل الإلكترونات نيكوتيناميد أدينين داي نيوكليوتايد. وأيضا ينتقل بعد ذلك إلى الميتوكوندريا في الماتريكس للميتوكوندريا، حيث يتحول البيروفيت إلى أسيتايل كو وبعد ذلك يدخل الأسيتايل كو بدورة كريبس، يعطينا عدد من نواقل الطاقة مهمة جدا من خلال النيكوتيناميد أدينين داينيوكليوتايد ومن خلال الفلافين أدينين داينيوكليوتايد. في هذه الحالة أيضا يعطينا 2 ATP. إذا يعطينا 2 ATP من الجلايكوليسيس و2 ATP من كريبس سايكل. بعد ذلك نواقل الطاقة التي خرجت من الجلايكوليسيس وخرجت من تحويل البيروفيت إلى أسيتايل كو وأيضا في عملية دوران كريبس سايكل، هنا يتم استعمالها مرة أخرى في الإلكترون ترانسبورت تشين، وهذه تكون على الاينر ميتوكوندريال ميمبرين، يعني في الجدار الداخلي للميتوكوندريا يتم استعمال نواقل الطاقة مرة أخرى، ولكن ينتج كمية كبيرة جدا في هذه الحالة من وحدات ال ATP. هنا كمية ال ATP التي يتم استعمالها والتي تنتج في هذه الحالة تصل إلى 36 ATP لواحد فقط من الجلوكوز إذا مر في كل هذه المسارات. Oxidation of carbohydrates, protein and fats. بالتأكيد هذه الخطوة ليست حصرا على الجلوكوز أو الكربوهيدرات، ولكن هذه الخطوة أيضا ممكن أن يتدخل فيها الفات وأيضا البروتين في وقت احتياجهم لإنتاج الطاقة. الكربوهيدرات are metabolized as glucose via glycolysis to pyruvate and produce 36 ATP through oxidative phosphorylation in skeletal muscle. Fat are metabolized in a variety of ways. The fatty acid palmitate is shown. The process of beta oxidation converts two carbon portions of palmitate to acetyl-CoA, where its interoxidative phosphorylation eventually producing 129 ATP. إذا ما يحدث هو أن البالميتات، وهو أحد الأحماض الدهنية التي تساعد في إنتاج الطاقة في الجسم، يعطينا كمية وفيرة جدا من الطاقة تصل إلى 129 ATP، حيث أنه ينقسم إلى وحدات صغيرة، كل وحدة من هذه الوحدات تمثل أسيتايل كو. Metabolism of alanine and isoleucine، وهي عبارة عن أحماض دهنية جزء من البروتينات، are two examples of protein metabolism. After removing the nitrogen group، يعني تبدأ هذه الخطوة وعملية الهدم بعد إزالة وحدة النيتروجين، لذلك ما يحدث أولا هو deamination، ومن ثم تبدأ عملية إنتاج الطاقة. بالفات يبدأ بشيء يسمى بيتا اوكسيديشن، وهو يشابه الاوكسيداتيف فوسفوريليشن ما يحدث في الكربوهيدرات. في البروتين ما يحدث اولا هو الدي امينيشن، وبعد ذلك يتحول الى نون نيتروجينوس نيوكلاس، وبعد ذلك يبدا في انتاج الطاقه. After removing of nitrogen group, alanine can enter the metabolic pathway as pyruvate producing 13 ATP, while isoleucine enter the acetyl-CoA resulting in production of 38 ATP. إذا ممكن أن يعطينا نسب مختلفة من وحدات ال ATP بناء على نوع البروتين الذي استعمل، أو بناء على نوع الحمض الأميني الذي استعمل. وحدات مختلفة من ال ATP يتم إنتاجها. The oxidative phosphorylation energy system under metabolically stressful conditions such as starvation or exercise in a glycogen depleted state. Later stages of marathon protein may compose a larger percentage of the fuel utilization, but rarely exceeds approximately 10% of total energy production. إذا من النقاط المهمة جدا التي يجب أن نركز عليها وأن نحفظها بشكل جيد جدا هنا، هو أن النظام الأهم بالنسبة لإنتاج الطاقة هو من الجليكوز،
وفي استمرار النشاط يبدأ الدهون الفاتس في المشاركة في إنتاج الطاقة، ولكن عند وجود النقاط الأخيرة والنقاط الحاسمة، وفي بالتحديد لدى الانترميتنت فيزيكال اكتيفيتي، النشاط الرياضي المتقطع الذي يحتاج قوة وبنفس الوقت بحاجة أيضا إلى قليل من الراحة مثل الباسكت بول، في هذه الحالة 10% تقريبا يتم استعمالها من مشاركة البروتين كمصدر للإنرجي، وبالتحديد من الألانين. A wide variety of physiological response can be measured by in response to gradually increased exercise stress. As exercise intensity increases, oxygen consumption increases in a linear fashion until maximum oxygen consumption is reached. إذا ما يحدث هنا نتيجة استمرار النشاط الحركي يرتفع استعمال النيتروجين ومعدل الأكسجين واستهلاك الأكسجين إلى أعلى درجة ممكنة. That is, with each increment in exercise intensity, oxygen consumption increases by a similar amount. كلما زادت القوة وكثافة النشاط البدني كلما زادت كمية استهلاك الأكسجين التي تتناسب مع النشاط الرياضي. Remember, indirect calorimetry can be used to measure energy expenditure by determining oxygen consumption. بمعنى ممكن أن نحدد كمية الطاقة التي استهلكت وكمية الطاقة التي تم استعمالها في النشاط البدني من خلال تحديد كمية الأكسجين التي حصل عليها الفرد، وأيضا كمية ثاني أكسيد الكربون التي أنتجت. إذا لدينا volume of oxygen consumptions volume of carbon dioxide consumption with a metabolic measurement system، ممكن أن نحسب من خلالهم وبشكل indirect calorimetry كمية الطاقة التي تم استعمالها في هذا النشاط البدني. Submaximal exercise. Think of an exercise session lasting 30 minutes, such as a person jogging. At the onset of exercise, oxygen consumption increases, and if the exercisers maintains a steady pace, oxygen consumptions will reach a steady state. إذا لو افترضنا أن رياضي يعمل تمرين على مدار 30 دقيقة، كلما ارتفعت كثافة النشاط كلما احتاج هذا الشخص للأكسجين أكثر، وكلما كان معدل نشاطه ثابتا أكثر كلما كان استهلاك الأكسجين أيضا ثابتا مقابل هذا الاستهلاك. Once the person stops the exercise task, the needs for increased energy is removed. حينما يتوقف القدرة والاحتياج لإنتاج كمية أكبر من الأكسجين من الطاقة، هنا يتوقف استهلاك الأكسجين، في المقابل gradually return to pre-exercise level. هنا حينما يتوقف النشاط أيضا الاحتياج الكبير الذي كان يحدث للأكسجين أيضا يتوقف ويبدأ بالعودة إلى مرحلة ما قبل التمرين. إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المحاضرة. شكرا لكم وشكرا لاستماعكم، ونلتقي معكم في الجزء الثالث من هذه الوحدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.